أديبة، 2 ب2. 2 ب2، 2 ب2 4، وفوقهم 1، 5. طيب ربحتي معنا اشتراك أمبير لشهرين 100,000، هدول 100,000. الله يرزقك يوفقك. ماشي. هلا بقى سؤال كرسي الكهرباء يا أديبة. تفضل. سؤال صعب. لا أنا ما بحسن أجيبه. سؤال صعب. إيه يعني ما بعرف حقه غالي كتير كرسي الكهرباء. ما بعرف يعني. بس هلا نحن بنسألك عليه وبتربحيه معنا إن شاء الله، لأنه أهل الخير رح يدفعوا حقه وبنجيب لك إياه. إيه بس يعني يكون هيك واطي أحسن. يعني أنا اللي أطلع لي، ما حدا يحسن يعني. يعني ما بريد حدا والله يعني كلهم أنا لحالي يعني. والله عم بيقول لي كلهم كبار شريف. طب هلا نحن تركينا نجربه، ما مشي الحال بنجيب غير شيء. بكون هون جبتهم يعني ترجعوه صعب. تجيبوا المشكلة هدول عم بيجونا. بنجيب، ما تاكليها خلص. سؤال كرسي الكهرباء.